السلام عليكم اخوان ديالنا، مرحبا بكم معنا في هاد ال mini vlog الصغيره. الاخوان، نتمنى تكونوا كتشاهدوا هاد ال mini vlog وانتم في كامل الصحه ديالكم وكامل الراحه ديالكم. الاخوان، المهم هانتوما كما كتشوفوا هاد الدجاج ديالنا ها هو، اللهم بارك، الحمد لله، ما عندنا حتى شي حاجه مريضه، كلشي بخير وعلى خير. اليوم راه درت واحد الاصلاح. تفرجوا في الفيديوهات السابقه تشوفوا كان عندي هنا واحد الصندوق، صنادق، كنت هادوك اللي راهم على برا كنت مديرهم لهم هنايا وداير لهم عود فوق عود، يعني ندير لهم واحد الطريقه عشوائيه اللي شفتو في الفيديو. دابا راه درنا لهم هاد الطريقه هادي فاش يبقاو يبيتو، ها هي يبقاو يطلعوا هنا ويباتوا. هذا هو عود، ها هو، وهذا كذلك ها هو، يبقاو يطلعوا يباتوا فيه هنايا. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان. المهم هاد الدجاج ديالنا اللهم بارك راه عاطينهم هنا الدواء ديال الوقايه من الامراض وفيه فيتامين الاخوان، تبارك الله. والدجاج ديالنا هو بصحه جيده اللهم بارك. ها هو شي داخل هنايا وشي خارج على برا، نوريكم اللي خارج على برا دابا. ها هما يلقاوهم هنايا، راه هنا فين كيخرجوا يتولعوها فيناتي. ها هما يا، ها هي، ها العساس عندي هي هادي، راه تبارك الله البق ما كيزهق. ها هو الشيء الاخر فين كيتولع هنايا، ها هما يا الشي فين كيدوروا هنايا. هنايا كيبقاو يتوسعوا هنايا، كيلقطوا الحص، يلقطوا بانت لهم شي ربيعه. هاد الكرم راه كيلقطوا منه، واحد الكرمه ما خلاوهاش تكبر كاع، فيما كتبين شي عظام تما جاي نايض كيحيدوه له. هادي اللي منعش عليهم، هادي حصلوها كبيره ما حصلوش كيفاش يديروا لها. هادي هي كيما قصوها، هي بدات كتموت كاع، عرفنا شنو السبب، بدات كتموت. هادي كريمه ديال الكرموسه هي اللهم بارك. هاديك راه شهديه غير رمان. هاد العام تبارك الله كلينا من هادي، عطاتنا شي 30 حبه ديال الرمان ومازال اللي طاح منها بزاف. هذا هو السياج اللي مدايرو باش ما كيمشيو حتى بلاصه، واخا البعد منهم كيخرجوا عاد هنا عاد هاد الجار هذا l'avocat وكيوليو يجيو هنا. كنت مداير البلديين هنايا، ولكن كيخرجوا لي ما عرفتش منين كيخرجوا اخوتي، ما عرفتش والله ما عرفت منين كيخرجوا. صافي رخيتهم على برا دوك البلديين راهم داخله للدار، صافي خلينا الفيوم هنايا كيتولع. وهادشي اللي كاين، هذا راه الغبار اللي كيخرج عندي كنديرو لهم هنايا. ايوا هادشي اللي كاين الاخوان، الله يسخر لينا وليكم. ها هو فروج عندي خليط السلالات، ها هو تبارك الله نديرو مع الدجاج البلدي، ولكن غنحيدو غندير معاهم فيومي ان شاء الله. هادشي اللي كاين. هاد الجوج كانت قاسم الكوريزه، العتوقه بصحه جيده مبقى فيها والو اللهم بارك. الفروج اللي كانت قاس شويه بالمرض ودابا راه ولا بصحه جيده تبارك الله. ها هو الماكله عندهم كتشيط عليها من الماء، راه عندهم فيه الدواء. وهادشي اللي كاين. قاطع الاخر راه كامل بصحه جيده الحمد لله، واخا كانت طاحت عندي شويه الكوريزه وعالجتها الاخوان غير بوماده الصفراء والادويه الواقيه وصافي الاخوان. هادشي اللي كاين، ودعيو معنا بالتيسير الاخوان، والسلام عليكم.